الجزء الثاني من التجارة الإلكترونية كما لم تسمعها من قبل. وبصراحة أنا متأسف لأن الجزء الأولاني صورته من 3 شهور بعد حلقة كابتن بهاء، وما تعرفش إيه اللي حصل. بس أنا لما لقيت الفيديو جايب 1700 فيو، أنا مش متعود أشوف الأرقام دي، و1700 فيو ده بالنسبة لي رقم كبير لأن أنا متعود على 30 50. يعني الفيديو بتاعي لما بيجيب 100 فيو ببقى مفايرل. حسيت ان انا عايز ان انا احسن من المحتوى، وعايز اطلع ابقى مركز فعلا انا طالع اقول ايه، مش مجرد نقل تجربه. لان نقل التجربه ما بيكونش كويس غير لما بتوصل، شئت ام ابيت. يعني الجزء الاولاني ببس ده تقديرا لل 100 واحد اللي كانوا بيتفرجوا على كل يوم بنزل فلوج، وانا مش عارف انتوا ليه كنتوا بتتفرجوا، لان الفيديوهات من وجهه نظري التي لا قيمه لها على الاطلاق مش حلوه. فانا بعتذر لكم ان انا مش محافظ ان انا انزل كل يوم فيديو، لان انا ما قدرتش ان انا استمر، لان الارقام ما كانتش محفزه خالص ان انا اكمل بصراحه. المهم، كنا بنتكلم في الجزء الاول عن نقطه مهمه جدا، ان اهم حاجه قبل ما تبدا اي حاجه في التجاره عامه بشكل عام هي الفينجر برينت. كل بني ادم عنده بصمه، مفيش حد بيعرف يعملها غيره، انت بس اللي بتعرف تعملها. انا مثلا عندي شركه ميديا برودكشن صغيره، بنعمل سكيل صغير، بنخدم عدد معين من العملاء، بنخدمهم كويس جدا. بس انا متاكد ان انا بعمله ده مفيش غيري بيعمله. نفس الكاميرا مع بني ادم تاني تحت اداره تانيه هيطلع شغل مختلف تماما. نفس المعطيات، نفس الادوات، نفس كل حاجه. فكانت اهم نصيحه اقولها لك قبل ما تبدا اي براند هي ان انت تركز على الحاجه اللي انت بتعرف تعملها كويس قوي، العلاقات اللي تعرف تخدمك بعينيها كويس قوي، العميل واحتكاكك بيه. لان انت لما بتختار مثلا انا عايز اشتغل في الاستيراد والتصدير، طيب مين هيساعدك في ان انت تاخد البضاعه من الصين؟ مين هيساعدك في ان انت تخرج الحاجه من الجمارك؟ هل عندك وعي قانوني كامل بالموضوع ده؟ هل عندك التجار الجمله وتجار التجزئه اللي انت هتبيع لهم؟ فاذا لو بصيت ان اول خطوه انت محتاج تعملها قبل ما تفتح اي مشروع هي ايه، هي ان انت تدور، اللي هو بنسميه كده بلغه البيزنس الريسيرش والماركت ريسيرش وهكذا. بحكم شغلي الاساسي هي ان الناس لما بتيجي تفتح مشروع بتجيلي الاول تسالني عن المشروع، وتسالني عن وجهه نظرها للمشروع، وايه الخطوات الاساسيه ان انا اعملها عشان افتح اي مشروع. فانا احتكيت بانواع كثيره جدا من المشاريع، وبحكم سني احتكيت بالمشاريع اللي ليها علاقه بالتجاره الالكترونيه اكتر. يعني جالي اللي عايز يعمل ساعات وبينزل العتبه وبيدور على البراندات، وجالي اللي عنده افكار لمنتجات معينه بالجلد وعايز يبقى عامل زي اختين ويبيع الحاجه بافشخ سعر وباجمد حاجه وبافضل كواليتي. دايما انت بتبص للحاجه بتاعتك اللي انت هتعرف تعملها حلو قوي، ولكن لما بتبدا تنفذ بتلاقي ان مفيش حاجه انت قادر تعملها زي ما انت عايز. ان انت ما بيكونش عندك شئت ام ابيت حاجه اسمها الباور اوف سبلاي، ما بيكونش عندك القوه على ان انت توصل للناس في الوقت اللي انت عايزه، ما بيكونش عندك القوه في جوده التصنيع او التوريد اللي انت عايزها. بالتبعيه لو لقيت او صنعت الحاجه اللي انت عايز تبيعها في اول مرحله، فمش بالضروره ان تاني مرحله هتكون بنفس الطريقه. فلما بتبدا تبيع، وده المرحله بقى اللي احنا كنا هنتكلم فيها، لما بتبدا تبيع بتلاقي الدنيا ما بتتباعش في الاول. الحاجه ما بتتباعش ليه؟ تقعد اسبوعين ثلاثه مفيش خالص، تقعد تصرف في اعلانات مفيش خالص، فيل فاست فيل شيب. يعني دايما في اول فتره افشل بسرعه افشل رخيص. ما تجيبش ميديا باير، هيعمل انت الميديا باينج. ما تبداش تعمل الديزاينز مع ديزاينر، اعمل انت الديزاينز وحاول تاني. ما تعملش ويب سايت مع حد يعمل الويب سايت، اعمل انت الويب سايت وتعلم الاخطاء. لازم يبقى عندك كل النو هاو بتاعت ازاي تعمل الحاجه دي. لو تبدا تبيع اول بيعه بتبدا تفهم فعلا مين هو العميل بتاعك، لان اللي بيقول لك ان انت لازم تكون عارف عميلك قبل ما تبدا ده بيكون كلام علمي صح جدا. انت فعلا لازم تكون عامل سيجمنتيشن، ولكن انت فعلا ما بتعرفش عميلك غير لما بتقدم اول اكله. اول اكله دي انت لو دخلت المطبخ دلوقتي قلت لك اعمل ابسط حاجه كبرجر، هتلاقي نفسك بتعمل البرجر بطريقه انت ما تحبش ان انت تاكلها، بتعملها بطريقه وحشه جدا. نفس القصه بالظبط، اي حاجه بتعملها اول مره مهما كنت خبير فيها، طالما بدات تنفذها لازم مش هتطلعها بافضل طريقه. فاذا مع اول بيعه هتفهم مين العميل بتاعك، تلم فيدباكس، تبدا ان انت تحاول تبيع تاني. طيب اعمل ايه علشان اكبر المشروع بتاعي؟ اعمل ايه عشان اخد الخطوه اللي جايه؟ تستمر. يعني ايه استمر؟ يعني تكرر نفس العمليه مره واثنين وثلاثه، وتحاول تحسن من اخطائك مره واثنين وثلاثه. من الاسئله اللي جات لي اعمل ايه في شركه الشحن، او مين افضل شركه شحن؟ من وجهه نظري التي لا قيمه لها على الاطلاق، افضل شركه شحن تتعامل معاها هي شركه الشحن اللي انت بتعرف توصل لها بسرعه، شركه الشحن اللي انت يبقى عندك حد تعرف تتعامل فيها معاه. والشركات كتيره جدا، بس انت اختار افضل شركه استريحت في التعامل معاها. ليه؟ لان اهم حاجه في اي مشروع او اي تجاره هي التواصل والتفاوض. لان انت لو بصيت كده، انت وانت بتعدي الشارع بتتواصل وبتتفاوض مع العربيه اللي قدامك. فلو ما عندكش فن التفاوض والتواصل، فانت مش هتقدر تكمل شهر او اتنين، وهتبقى الحاجه اللي بتعملها مره بتروح قالب الصفحه وتحاول تعمل حاجه تانية، تقلب الصفحه وتحاول تعمل حاجه تانية. لازم تكون عارف كويس قوي انت عايز ايه من اللي انت بتكلمه، وعايز توصل لايه،
وامتى تعمل نفسك مش واخد بالك. لان من اهم الحاجات اللي مفتقدينها في السوق دلوقتي هي ان الناس ما عندهاش حكمه. يعني من الحكمه ان انت تكون شايف حاجه غلط وتعمل نفسك مش واخد بالك. وعشان كده التجار القدام اللي هم الكبار كبار، هو كبير لانه عارف ازاي ما يقفش بقى في اللي هو انت قلت لك السامبل فيها كذا كذا وانا طلبت منك الحاجه بالكواليتي الفلانيه، انت ما اديتنيش في الميعاد. لا، مش ده الصح. الصح دايما هو ان انت تحاول تهندل المشاكل وتبدا تمشي مع الموجه واحده واحده، تبقى عارف امتى تطلع وامتى تنزل وتوطي الريتم. يبقى اذا فهمنا ان التجاره مش مجرد ارقام وحسابات كده انت بتشوفها وبتبدا ان انت تاخد منها خطوات. التجاره اساسها فعلا هي ان انت تكون رجل مبيعات. وفي الحياه عامه انت يا بائع يا مشتري، فلازم تبقى عارف وانت بتشتري محتاج تشتري الحاجه امتى وتشتريها ازاي وبانهي طريقه ومن انهي فرد، وانت بتبيعها بانهي طريقه ولانهي شخص وبانهي فرد، حتى لو بتبيع فكره. وهي دي الحاجه الحقيقيه فعلا اللي بتنقص اي براند. مش بس فكره ان عامل اجمد براند بيزكس، عامل اجمد براند يوصل، عامل اجمد براند كواليتي. لا، مش كل الستوري تيلينج اللي انت بتشوفه على السوشيال ميديا ده بيكون هو الصح وهو ده اللي انت محتاجه. ويلكم تو رياليتي. لما انت تبدا تفتح مشروعك وتبدا تختار ان انت عايز تحط اكتر من برودكت، عايز يبقى عندك تيشيرت بالوان مختلفه، عايز يبقى عندك بنطلون باشكال مختلفه، عايز يبقى عندك بريسلتس، عايز ويلكم تو رياليتي. ازاي هتعمل كده يا معلم؟ جيبك فيه كام عشان تعمل كل ده؟ مبيعاتك اللي انت بتبيعها فيها قد ايه عشان تعمل كل ده؟ هتفضل لحد امتى تاخد فلوس من اهلك او تاخد فلوس وتستلفها عشان خاطر تبني البراند بتاعك؟ هل القرارات دي هي فعلا اللي البراند بتاعك محتاجها، ولا انت البراند بتاعك محتاج قرار تاني احسن؟ اذا عشان ابدا اكبر الموضوع وعشان ابدا ادخل في المرحله اللي جايه لازم اكون عامل حاجه اسمها اسمها الكوست سنتر، مركز التكلفه. انا هيجي لي من البيع كذا هوفره لكذا، وهقعد احوش الموضوع واحده واحده واحده. في ماده معروفه جدا عند كل الناس اللي بتدرس اداره اسمها اورجانيزيشنال بيهيفير. اللي الناس ما بتاخدش بالها منه من الكلام العلمي ده ان عمليا المؤسسه سلوكها من صاحب المؤسسه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت لو مش مهتم بنظافتك البراند بتاعك مش هيكون نظيف. لو بقى بتشرب سجاير وانت بتعمل باكينج هتبقى بقى فاهم؟ يعني البراند بتاعك مش هيكون شكله حلو، مش هيكون نظيف. لو انت كشخص مش مهندم البراند بتاعك مش هيكون مهندم. لو انت كشخص استهلاكي عمال تشتري اوفر فومو، فانت قراراتك كلها في البيزنس هتكون نفس القصه، تشتري فومو، الحق الخامه هتطير، الحق الخامه هتروح، الحق مش عارف ايه اللي هيحصل، يلا الفرصه بتروح مننا، يلا نقلب ونكتب صفحه جديده في كتاب التاريخ. مجموعه من القرارات بتتبني على شخصيتك. يبقى انت اول حاجه فلتنظر نفس ما قدمت لغد. يعني انت المفروض تقعد كده بينك وبين نفسك، انا بعمل ايه غلط، بعمل ايه صح، محتاج احسن من نفسي فيه. سلوك المؤسسه من سلوكك. واي قرار في البيزنس بيساوي حاجه من الاثنين، يا اراضي يا دين، ما فيهوش حاجه تانية، مفيش حاجه ثالثه. ما حقش حد يضحك عليك. اي قرار هتاخده، جبت ميديا باير او ما باعش هيبقى دين عليك، هتدفع مرتبه. عملت اعلانات ما باعتش بقى عندك ستوك مركون. بدات تبيع كتير جدا وما طلبتش الاوردر بتاعك بسرعه وصرفت فلوسك غلط، ما بقاش عندك سيفتي ستوك والمخزن بتاعك بقى فاضي، والاوردرز اللي انت بقيت تجمعها كل شهر ما بتوصلش للمرحله دي. حاسس انا بقيت دكتور مكاوي كده، اللي هو تعالى اقول لك ازاي تعمل فلوس اونلاين. ما بحبش الانستجرام، مش هنزل حاجه على الانستجرام. هنزل انستجرام كتير عشان لما هتبدا بقى تبيع اونلاين بتلاقي نفسك بتبيع مثلا 50,000 جنيه، 100,000 جنيه، 200,000 جنيه، 300,000 جنيه في اسبوع وانت لسه زي ما انت جيبك فاضي. طيب ليه بيحصل كده او ليه هيحصل كده؟ لان للاسف البيزنس اللي بيصرف على صحابه مش هو البيزنس اللي بيكمل. البيزنس اللي بيكمل هو اللي هيصرف على اهلك قدام. البيزنس اللي بيكمل هو اللي انت بتبني له ل5-6 سنين وانت مش مستعجل. ليه؟ لان اهم حاجه في اول سنه بيزنس، سنه اولى بيزنس، هي ان انت ما تخسرش. مش مهم تكسب. اهم حاجه في سنه اولى بيزنس هي ان انت تبني، تفضل تحط في الزرع. انت ما بتفرقش بين موسم الحصاد وموسم الزرع ولا ايه؟ موسم الحصاد وموسم الايه؟ لان انت ما بتعرفش تفرق بين الموسم المفروض تحصد فيه والموسم المفروض ان انت تزرع فيه. ولو سؤالك دلوقتي ايه اهم حاجه فعلا يا مروان علشان اكبر مشروعي، هي الصبر. انت المفروض تكون في عالم تاني وتكون مختفي عن كل حاجه فيها فومو. حتى في علوم الاقتصاد يقول لك اشتري السهم وهو واقع، لانه هو واقع بيكون عليه سيل. ما تشتريش السهم وهو عليه ترند، لان خلاص الحفله خلصت. والقرارات دي مش هتجيلك غير مع الاستمراريه. فاذا اتفقنا كده في الفيديو ده ان اهم حاجه في اي مشروع هي انه يستمر لاطول فتره ممكنه، يبقى عارف هيصرف فلوسه في ايه وامتى، ويبعد عن المشاكل الطارئه على قد ما يقدر. ما يتفاجئش باي حاجه. ولازم تكون مدرك كويس قوي ان التجاره اساسها ان انت تكون مدير شاطر، والاداره هي فن اداره الممكن
والمتاح.